Bonjour tout le monde, اليوم عندنا recette un biscuit vanille. هاد le biscuit نعطيكم une base تقعدوا ديروا كي تحبوا ديروا des entremets، تحبوا ديروا un biscuit roulé. هاد la recette واش فيها؟ عندنا اربع حبات بيض، les 4 œufs هادو séparés les jaunes مع le blanc. عندنا une cuillère à dessert vanille، عندنا 20 grammes de maïzena، عندنا 30 grammes farine، une cuillère à café la levure chimique، وعندنا 50 غرام زيت، وعندنا 70 غرام سكر. D'abord واش نديرو؟ Le blanc d'œuf نطلعو شويه رغوه ومن بعد نزيدلو en parallèle السكر، نحطو على دفعات يطلع موغانك ومن بعد نعاود نولي ليكم. Voilà هنايا les quatre jaunes نخلطوهم شويه. Voilà ونرميه en plusieurs fois، ما نرموش على خطره. نخلطوه من تحت للفوق، من تحت للفوق. نزيدو l'huile toujours en plusieurs fois، toujours من تحت لفوق. هنايا دوكا نزيدو نخلطو les ingrédients. عندنا مايزينا، la farine، نزيدو la cuillère à café تاع la levure chimique، نزيدو la vanille بشويه بشويه نديرو، ما نفروش على خطره. Voilà. Toujours préchauffer le four 180 degrés. دوكا شوفوا تقدروا ديروا بلا هاد le cadre هدايا. انا les biscuits تاعي نطيبهم ب le cadre، تقدروا طيبوهم هكذا normal وتيطاليو les biscuits تاعكم ديروه في ال four normal. انا نديرو هكذا. Voilà نسيي نديرو في même niveau باش ما تجيش جهه طالعه جهه هابطه. الاطار هذا اللي درتو هنايا 37 sur 26. Voilà voilà دوك نديرو في ال four نولي ليكم ان شاء الله. donc خرجتها من ال four، شدت لي maximum 10 minutes، كان ال four تاعي bien سخونه. Alors شوفوا هي تطلع لكم شويه ومن بعد تعاود تحبط. شوفوا انا نخليها حتى تبرد باش نحيها من ال moule تاعها، نعاود نولي لكم. Biscuit à la vanille اللي درناه معكم، شوفوا يجي بزاف خفيف هذا البسكوي، خليتو حتى برد ديموليتو من ال moule ديالو. شوفوا يدور كيما حبيتو، تقدروا ديروا به les biscuits roulés. ان شاء الله تشوفوا معايا d'autres modèles de biscuits. Alors نقول لكم toujours ولا تحبوا جديد ديروا ال j'aime، يلحقكم جديد. À la prochaine.